طب عايز اعرف منكم بقى يعني عبد الرحمن، الكليات التانية بقى اللي حواليكم مثلا او اللي موجودين، انتوا كم كليه في الجامعه؟ معانا هندسه ومعانا صيدله ومعانا بزنس. مفيش غيره حصلت كده منهم برضه؟ قال لك اشمعنى انتوا بقى وعاملين شغل؟ لا مش اشمعنى انتوا، هم في يعني في دفعه صيدله معانا برضه كانت عامله وايت داي، كانوا كلهم لابسين ابيض. في كل دفعه بتطلع فكره وبتنفذها وبتبقى حلوه قوي يعني، بس احنا اللي اتشهرنا قوي عشان كانت كوميدي الموضوع، كان احنا عشان الناس حبتها واللبس فطلعت جامد قوي يعني. احنا يا دوبك ساعتين بس بعد ما روحنا لقينا 3000 شير لايكات كتير، فالدنيا كانت. هسيب محمد اللي يتكلم. ايه ده؟ طب ايه ده؟ مش انا ده. كلم محمد ده. لا ده مش انا. محمد ده. محمد؟ انت مش محمد برضه؟ انا ده. لا ده كلاي. محمد ده. ده انا ده. ده هو. ده مجدي. شارلستون. والله حلو. شارلستون ده كان قوي اصلا. لبسه صعب. ده كيمو بقى التالت بتاعه. كريم. نسلم على كريم. كريم. ده فاشن شو المفروض ده صح كده، حاجه زي الران وين كده. هو كان فاشن شو بس. يا انا مستنيه اشوف فيه مرة، اشوفك انت فين. هو كان اول واحد. كان اول واحد بجد فيديو. ده لكاسة بابل واحد منهم. لكاسة بابل بصراحه عاملينها حلو جدا. كان في شخصيات كتير حلوه. ده عاطف كان مقلد في عاطف اللي ماشي بالقصر. كان حلو قوي وسمع كتير قوي. لا حلو جدا بصراحه. تسلم ايديك. اللي كانت طالعه دي يمنى كانت عامله دور عايزه ورد اللي يسريه، كان اسمها يسريه في الفيلم، طلع عايزه ورد يا ابراهيم. هند صبري. ايوه هند صبري صح. كان حلو قوي.